السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بالف خير ومرحبا بكم في فيديو جديد وطبق جديد. واليوم كما تشوفوا معايا غادي نوجدوا واحد الطبق اللي هو متنوع واللي تنركزوا اكثر على لابوغي اللي تحمق عليها الكبير والصغير اللي بمكونات بسيطه وبطريقه سهله. هنا غادي نرافق مع لابوغي شويه لا داند وشويه الكبده وشويه الصوصيس كما تشوفوا معايا، مع واحد الرامكه ديال الصوص ديال الفلفله حمراء مشويه، والغارنيتور ديالها هي اللوبيا الخضراء مصوتيه في شويه زويته بلديه والثومه. وقبل ما نمشيو نشوفوا طريقه التحضير غتمشيو معايا للسوبر ماشي، ندير فيها واحد الدوره خفيفه ونتقدا شي حوايج اللي هما خاصيني. ونايا بعد ما وصلنا السوبر مارشي هنا مشينا للمارجان. هنايا نبغي نقول لكم راه كاينين تخفيضات في مواد غذائيه وفي مواد هي تنظيفيه. انا غير بغيت نشاركها معكم باش تكون عندكم فكره. وهنايا بعد ما سالينا التقضيه ديالنا غادي نمشيو للكوزينه اللي تتسنى فينا باش نقادو ان شاء الله البلاط ديالنا اللي هو ان شاء الله ناكلوه في وجبه العشاء. هنايا اول حاجه تنهزو بطاطا اللي هي ميان. انا خديت شي 8 البطاطات ميان وشديتهم وصلتهم مزيان وسلقتهم يعني في الماء بارد. وهنا تنحيد ليهم الجله ديالهم كما تتشوفوا بسهوله تتحيد، ما نخليوهاش تعصد لينا.
بعد ما ساليت البطاطا ديالي كامله هنا تندوز باش نمعسها. انا معستها غير بالفرشيط. تقدروا يعني شوفوا نتوما تقدروا تدوزوا لها ميكسور او ديروا ماكينه يدويه، يعني على حسب. انا هنا اكتفيت غير بالفرشيط. هنا غادي نبدا نمعس في البطاطا ديالي كامله حتى تنحس بها صافي تمعسات مزيان. غنبدا نخدمها هكا مزيان يعني حتى تطلق النشوات ديالها وتنسجم بعضياتها. وهنا بعد ما معست البطاطا ديالي كامله، هنا غادي ندوز ناخذ كاسرونه وغادي ندير فيها البطاطا وغادي نحطها على نار مهيله وغادي نبدا نحرك، حيت هي ماشي غتطلق الماء ولكن ضروري نحركها باش حتى كان شي بقايا ديال الماء يعني من داك السليق خاصها تكون البطاطا عندنا ناشفه كما تتشوفوا. غادي نبدا هكا نطلق فيها بحال هكايا وما نحيدش يدي منها. نردوا البال وعلى نار مهيله ما تنساوش. غنبقى هكا نستمر بالتحريك حتى تنحس بها نشفات مزيان. هاي كما تشوفوا معايا راه بدات تطلق. هنا كما تشوفوا معايا بعد ما يعني طلقات ليا ديك البطاطا مع السخونيه، هنايا تنضيف معلقه ديال الزبده، يعني معلقه كبيره عامره. والزبده ماشي ديال لومبارا، الزبده يعني من النوع الممتاز على حسب المنتوج نتوما اللي تستعملوا. هنا تنستمر بالتحريك على نار مهيله حتى تذوب لينا ديك الزبده وتنسجم مع ديك لابوري، يعني تنسجم مع البطاطا ديالنا. كما تشوفوا انسجمت ليا لابوري مع الزبده. هنا غادي ندوزو باش نوجدوا الحليب ديالنا. الحليب ديالنا عندي هنا عندي نص لتر ديال الحليب. نص لتر ديال الحليب حكيت عليه شويه ديال الكوزه، شويه البزر الابيض وشويه ديال الملحه. غادي نديرو فوق النار غير تيدفى، يعني ماشي فيض غير يدفى لينا. وهنايا تنبقى نضيف الحليب اللي من قبل دفيته وغنبدا نستمر عاوتاني بالتحريك على نار مهيله، يعني تاكدوا على نار مهيله ما تغفلوش عليها. ونبقى هكا نستمر بالتحريك، يعني غادي ندير 3 دفعات ماشي كلشي في مره واحده، 3 دفعات. هنا صافي وجدت لي لابوري ديالي، يعني دفعت الدفعه الاخيره اللي هي الثالثه ديال الحليب. هنا وجدت لابوري ديالي. ضروري هنا خصنا ندوزوها في الباسوار، يعني نصفيوها ضروري خصها تدوز باش تعطينا ديك لموس كريمي.
كما تشوفوا معايا هنا غادي نبدا نصفي في لابوري ديالي، وشوفوا البقايا اللي تتخلي ليا بعد ما تندوزوه في الباسوار. يعني تيكون حبيبات ديال البطاطا، وتنحصلوا على هاد لاموس ديال لابوري اللي تجي لينه تجي كريمي. صراحه تقدري تشكليها كيف ما بغيتي، يعني كيف ما بغيتي تقدري ديرها في لابوش وديريها كشي ديكور ليه هو زوين. تقدري هكا غير تهزيها بلا لوش بحال هكايا وتحطها يعني هكا تيجي زيكزاك، يعني غتلعبي بها انت كيف ما بغيتي. وهنا غادي ندوزو للمرحله الثانيه اللي باش غادي نرافقوا لابوغي ديالنا. ماشي ضروري يعني نتوما كي بغيتو تقدروا ديروا لابوغي غير بوحده مع شويه ديال الفرماج الاحمر وتاكلوها بالصحه والراحه. هنا غادي نرافقوا هنايا بشويه ديال الكبده قطعتها شرائح، ومع شويه لادانت كما تتشوفوا معايا. غادي نحيد لها ديك الجليده اللي تتكون رقيقه من الفوق، وهنايا غادي نقطعها شرائح نفس الطريقه ديال الكبده. وهنايا عندي سوسيس. هنا غادي نقطع سوسيس يعني غير كل وحده نفرقها على اختها. وهنايا بعد ما ساليت دوك 3 المكونات في التقطاع، هنا غادي ندوز باش نبدا نصوطي واحد بواحد. يعني كلشي غادي نصوطيه يعني في واحد المقله مي واحد بواحد. هنايا غادي ناخذ شويه زويته بلديه وشويه ديال البصله مقطعه بتيدي. واول حاجه غادي نسبق لادان غادي ندير فيه شويه البزر الابيض، شويه الملحه وشويه القزبر يابس وشويه ديال التحميره، غير هكا قبصه ديال التحميره غير باش تهرس لينا داك اللون. يعني ما نحطوش في البلا بيض. وبعد ما تتشحر لينا لادان تندير شويه البرسيل هكا من الفوق يعني الربيع. وهنا تندوزو عاوتاني للكبده حتى هي تنديروا لها شويه ديال الزويته بلديه، شويه الملحه بزار وشويه الكمون وشويه البرسيل تا هو من الفوق. وهنايا تندوز عاوتاني الصوصيص. المهم بعد ما تنسالي دوك 3 المكونات في هكا شحرتهم مع شويه البصله ولي زيبيس ديالهم، هنا تندوز باش ندريسي. انا هنا اختاريت البلا اللي هو سامبل. هنا كما تشوفوا معايا اول حاجه حطيت يعني لابوغي هي الاولى كما تشوفوا معايا، يعني جات كريمي. تقدري كما قلت لكم تلعبوا بها نتوما كيف بغيتو في الدريساج. تقدري ديريها في البوش ديالك وتديري شي شكل اللي انت باغا. انا هنا اكتفيت يعني حطيتها هكا غير بلا لوش، يعني ودرت غير هكا واحد العويد هكايا وشكلت واحد الشكل اللي هو بحال شكل كريمي. هنا خديت درت لادان هو الاول، يعني غتدريسو نتوما البلا ديالكم كيف ما بغيتو. وانا بعد ما دريسيت البلا ديالي كما تشوفوا معايا اللي هو بلا اللي هي لوحه تشكيليه، لا في الالوان ديالها لا في الاكل ديالها لا في المذاق ديالها. هنايا عندي لابوغي كما تشوفوا معايا حطيتها بهذه الطريقه. عندي سوسيس كبده لادانت، وعندي الغارنيتور ديالها اللوبيا صوتيتها مع شويه يعني اللوبيا مسلوخه صوتيتها مع شويه البرسيل ملحه بزار وشويه ثومه وزويته بلديه وواحد الرامكان ديال الصوص اللي هو حتى هو ساهل. خديت واحد فله حمراء حلوه شديتها شويتها
وطحنتها في الميكسور مع ديك الزويته ديال السوسيس اللي طلق ليا، ورافقتها كصوص البلا ديالي. نتمنى الطبق ديال اليوم يكون عجبكم وتشاركوا مع الحباب والصحاب، وشكرا على المشاهده والتشجيعات ديالكم. الا كنتي انت او انت اول ما تتفرجي في الفيديو ديالي او تتفرج في الفيديو ديالي، ضغطوا على الاشتراك ووركوا على الجرس باش يوصلك كل جديد فضلا ليس امرا. ونعاود نقول لكم شكرا على المشاهده والتشجيعات ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد وطبق جديد. السلام عليكم.